كيف يهاجم فيروس كورونا جسم الإنسان؟ أول منفذ للاتصال بكورونا المستجد هو الرئتان، وهو يهاجم مجموعتين محددتين من الخلايا في الرئتين. إحداها تسمى الخلية الكأسية، والأخرى تسمى الخلية الهدبية، وتنتج الخلايا الكأسية المخاط، الذي يشكل طبقة مرطبة على القناة التنفسية، وهذا أمر مهم للمساعدة في الحفاظ على رطوبة الرئتين، وبالتالي الحفاظ على الصحة. أما الخلايا الهدبية فهي خلايا لها شعيرات تتجه نحو الأعلى، ووظيفتها أن تقوم بتجريف أي مادة مؤذية عالقة في المخاط، مثل البكتيريا والفيروسات وجزيئات الغبار، باتجاه الحلق للتخلص منها. بالمقابل يصيب فيروس كورونا هاتين المجموعتين من الخلايا، ويبدأ في قتلها، وتبدأ أنسجتها بالسقوط والتجمع في الرئتين، وتبدأ الرئتان في الإصابة، مما يعني أن المريض يصاب بالتهاب رئوي. وهناك مشكلة أخرى، وهي أن جهاز المناعة في الجسم يحاول الرد لأنه يدرك أن الجسم يتعرض للهجوم، وقد يؤدي هذا إلى فرط في المناعة، وعندها يقوم جهاز المناعة بهجوم كبير يؤدي إلى إتلاف الأنسجة السليمة في الرئة، وهذا أيضا قد يجعل التنفس أكثر صعوبة. كما أن الفيروس لا يهاجم الرئتين فقط، بل يهاجم أيضا الكلى، مما قد يقود إلى الفشل الكلوي ولاحقا الموت للأسف. ما هي طرق الوقاية من كورونا المستجد؟ تجنب حضور الفعاليات والتجمعات الكبيرة. تجنب المخالطة اللصيقة مع أي شخص مريض أو لديه أعراض. حافظ على وجود مسافة بينك وبين الآخرين. إذا كان مرض فيروس كورونا منتشرا في مجتمعك، فقد تكون معرضا بشكل أكبر لخطر الإصابة بدرجة حادة من المرض. اغسل يديك كثيرا بالماء والصابون لمدة 20 ثانية على الأقل، أو استخدم مطهرا يدويا يحتوي على الكحول بنسبة 60% على الأقل. غطي فمك وأنفك بمرفقك أو بمنديل عند السعال أو العطس. تخلص من المنديل بعد استخدامه. تجنب لمس عينيك وأنفك وفمك، حيث تلمس اليدين العديد من الأسطح ويمكنها أن تلتقط الفيروسات. وإذا تلوثت اليدان، فإنهما قد تنقلان الفيروس إلى العينين أو الأنف أو الفم، ويمكن للفيروس أن يدخل الجسم عن طريق هذه المنافذ ويصيبك بالمرض. تجنب مشاركة الأطباق وأكواب الشرب وأغطية الفراش والأدوات المنزلية الأخرى إذا أحسست ولو بعرض واحد من أعراض المرض. نظف وطهر يوميا الأسطح التي تلمسها بشكل متكرر. إذا كنت مريضا فالزم منزلك ولا تذهب للعمل أو المدرسة أو الجامعة، وكذلك الأمر بالنسبة للأماكن العامة، إلا إذا كان ذلك بهدف الحصول على رعاية طبية. تجنب استخدام وسائل النقل العام إذا كنت مريضا. تجنب تناول اللحوم والأعضاء الحيوانية النيئة أو غير المطبوخة جيدا. تجنب الاقتراب من الحيوانات الحية. وإذا كنت مصابا بحالة مرضية مزمنة، وكنت معرضا بشكل أكبر لخطر الإصابة بحالة حادة من المرض، فيفضل أيضا أن تستشير طبيبك إذا كانت لديك حالة صحية تجعلك أكثر عرضة للإصابة بالتهابات الجهاز التنفسي. إن اضطررت إلى الخروج تجنب الاقتراب من الناس عامة، وبالأخص الأشخاص الذين يبدو عليهم المرض، واحرص على غسل يديك قدر الإمكان. تجنب لمس الأسطح ذات الاستخدام الكبير في المناطق العامة، كأزرار المصعد ومقابض الأبواب ومصافحة الآخرين وما شابه. وإن اضطررت للمس شيء، فاغسل يديك بعد لمس أي سطح في الأماكن العامة. عقم منزلك للتخلص من الجراثيم، واتبع روتينا يوميا لتعقيم الأسطح كثيرة الاستخدام، كمفاتيح الإضاءة ومقابض الأبواب والمراحيض والحنفيات والمغاسل والهواتف الخلوية. تجنب الازدحامات وخاصة في المناطق ذات التهوية القليلة. تجنب الرحلات البحرية والرحلات الجوية غير الضرورية. ابقى في منزلك قدر الإمكان في حال ظهور حالات عديدة من فيروس كورونا المستجد لتقليل فرصة إصابتك، ولكن تأكد من توفر الأدوية التي لا تحتاج إلى وصفة طبية، كالأدوية الخافضة للحرارة وغيرها في منزلك، وبعض المستلزمات الطبية كالمناديل الورقية. تأكد أن لديك ما يكفيك من الاحتياجات المنزلية إن اضطررت إلى البقاء في المنزل لمدة طويلة، علما بأن هذه القائمة غير شاملة، ويجب أن تتصل بطبيبك في حال ظهور أعراض أخرى، وبالأخص تلك الشديدة منها أو المقلقة، مثل صعوبة أو ضيق التنفس، أو ألم مستمر، أو الشعور بضغط في الصدر، أو ارتباك وعدم القدرة على النهوض أو ازرقاق الشفتين والوجه.
ماذا أحتاج من العلاج عند الإصابة بكورونا المستجد؟ حاليا لا توجد توصيات بشأن أدوية معينة مضادة يمكن استخدامها لعلاج مرض فيروس كورونا المستجد، ويركز نهج العلاج على الأدوية المخففة للأعراض والخافضة للحرارة مثل البارامول والإيبوبروفين، والمساعدة على الشفاء ومقويات المناعة مثل الكلوروكين الخاص بالملاريا، ومسكنات الألم ودواء علاج السعال مثل التيرايسولفين والميوكوسول، والراحة وتناول السوائل وتناول الأغذية المقوية للمناعة. وإذا كان مرضك شديدا فقد تحتاج إلى البقاء في المستشفى للعلاج. ما هي طرق التأقلم ورفع الروح المعنوية عندما أشعر بالتوتر من مرض فيروس كورونا المستجد؟ خلال مرحلة مرض فيروس كورونا المستجد قد تشعر بالخوف والقلق، أو تواجه صعوبة في النوم. وفيما يلي بعض النصائح التي يمكن أن تساعدك في التعامل مع التوتر أثناء مرض فيروس كورونا. تجنب مشاهدة أو قراءة أخبار المرض التي تسبب لك الشعور بالقلق. اكتفي بمشاهدة أو قراءة أخبار المرض مرة أو مرتين في اليوم. اطلع على الحقائق بخصوص المرض وشاركها مع الآخرين. اطلع على مواقع المنظمات الموثوقة مثل مراكز مكافحة الأمراض والوقاية منها ومنظمة الصحة العالمية للحصول على معلومات. اعتني بنفسك وتناول طعاما صحيا، واحصل على قسط كاف من النوم. مارس التمارين الرياضية بانتظام. تجنب تعاطي الكحول والمخدرات. افعل شيئا تستمتع به مثل قراءة كتاب أو مشاهدة فيلم أو المشي. ابقى على تواصل مع العائلة والأصدقاء. عبر لهم عما تشعر به. احرص على أن تكون إيجابيا ومتفائلا. وفي النهاية نتمنى السلامة لكل شعوب العالم. وشكرا لكم على حسن المشاهدة ودمتم بكل خير.